السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة تانية، وده مهم أهم كتير من تعليق من يحكمها تحكمها أمريكا. لا، ما أنا قلت حللت في الفيديو اللي فات التعليق ده من نفس الفيديو. تحياتي المجهول أخي الفاضل. نقرا تعليق الأخ بيقول لك إيه. راجع حساباتك، يعني هو بيقول لك راقع حسابك. راجع حساباتك. الجزائر أغلقت أجواء على الطائرة أمريكية ورجعت على مسارها. الجزائر سيدة في قراراتها. تحياتي. عشان النقطة دي بقى يا فندم، أنا فاهم ده كويس. أراجع حساباتي على إيه؟ أنا عايش في الجزائر، خلي بالك. وأنت اتكلمت عن النقطة بتاعت في غواصة كمان من كام شهر إسرائيلية دخلت في الساحل، السواحل الجزائرية في البحر، ورجعت واتقفشت للتجسس على الجزائر. الكلام ده أعلمه جيدا. أنا بكلمك في الجزائر يا حبيبي. أنا أخي المجهول. أنا واضح لك مش مجهول. أنا على وضعي كيما أنت حر ودمك حامي. أنا تاني دمي حامي، بنقول الحق على لساني قدام أي حد. من هاب غير الله، من هاب إلا الله ولا نخاف الموت. واللي شفته هنا في الجزائر يشهدوا عليه. تحية للجزائر بشعبها وبكلامك. راجع حساباتك انت عشان تفهم ما اقول، وتفهم الفيديو اللي انا قلته سابق، وتفهم ما اقول الان. تحياتي ليك يا اخي الفاضل، اخويا الجزائري الحر على راسي المجهول. انا قصادك واضح وباين للعيان، وما بخافش من حد لاني انا قاري المشهد تمام وعارف اللي بيحصل لينا ايه. طب ما هو مش امريكا بس، حتى ولاد العم اخواتنا البعدة في المغرب رافعين قاعدة على الناظور، واتكلم في الناظور في وش الجزائر صناعة اسلحة اسرائيلية امريكية، والقاعدة اسرائيلية. بالك يا صاحبي، بالك انت تقدر مع واحد من ابناء يناير يا حبيبي. اخويا حر كيما انت، ويمكن اكتر شويه. دمك حامي على راسي. شابو للجزائر اللي دمه حامي. الجزائريه احرار وحرائر معروفه. الجزائر بلاد الشهداء، الاكثر من 7 مليون. ايه رايك؟ واعرف تاريخ الجزائر سوا كما مصر كما اي بلد عربي. انا باحث عن ولاد العم وما يفعلونه وما يخربونه وما يريدونه لتحطيم العرب قبل المسلمين كومبلي. راك فاهم خويا؟ راك فاهم خويا المسلم؟ خويا الاعجمي، اخوك العربي يقولها بنيه خالصه. بالكم والعنصريه والفتنه يد واحده. انا مصري معاكم هنايا، مع قبايلي، مع مزابي، مع توارك، مع شويه، مع دم واحد وعصب واحد ومصري. انا يا اخو اللي يأذي الجزائر يأذيني، واللي يأذي المغرب في الأذى اللي انتوا ساكتين عليه يأذي الجميع. ولازم نوضح الأمور. فبالتالي حبيبي أنا أعلم جيدا الخبر اللي انت قلته هذا، وده حصل صح. ليه الجزائر بيحاولوا محاصرتها؟ أنا بحكي لك أهو يا صاحبي، بدمنا نفديها. الجزائر بلدي كيما مصر كيما المغرب كيما تونس كيما اكسروا وحطموا سيكس بيكو. افهم ما اقول واعي لما اقول. اللي بيتحدث معك هذا اخويا راهو من بكري مدعوك في الثورة المصرية من 2011. فهم؟ ووعي اشتد وعي، وكل ماذا يشتد وعي لما يحدث حولنا يا اخو. لان احنا امة واحدة بتنزف من كل جهة وسط. انا قلت في الاول مصر محاصره بالخنزير اللي يحكمها تما. فهمت؟ والحصار بتاع الجزائر يريدينه بالفتنه ديك، شايف؟ فهم واعي لما اقول. ربي ثبت الجزائر ولا تحاصر طول ما فيها احرار، وانا واحد منكم واليكم. وكما بعضنا مسلمين قبل ما نكون عرب، قبل ما اكون مصري او جزائري او اي بلد. عصب واحد، دين واحد، رب واحد، وطن واحد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. نحن لا نهاب إلا الله ولا نخاف الموت يا أخي الفاضل. وأنا وسط ناسي اللي هم لا يهابون أحدا. صح يا أخي الفاضل، أخويا المجهول، أخوك الواضح بيقولها لك بوضوح. يا رب تكون الرسالة وصلت للجميع، وأولهم الجزائري اللي برد عليه، الحر ابن الحر. تحياتي على الغيرة والنخوة، تحياتي على الصوت العالي، تحياتي في بلادي الجزائر وبلاد كل العرب والمسلمين. بلادي
اوكي، تحياتي ليك يا اخي. اللهم وحدنا على كلمة لا اله الا الله وانصرنا بايدي وايدك، ايد واحدة، دم واحد، رب واحد، وطن واحد. السلام عليكم. اوعى، انا دمي حامي برضو زيك، ما تزعلش مني ها. اوعى اوعى، انا برد على كلامك بس، ولازم انا شوف، انا مهتم بيك عشان برد عليك، عشان نوضح الامور للجميع. انا اخوك في الله، زيك المصري، مقيم هنا في بلاد الشهداء. الف تحيه.